هناك في شجر وهاي وعنب، شو ما بدي فواكه. أنا بتخيل بسوريا وإنه في قوس قزح. بحب أظني أفكر بالمدرسة، وكل وين ما أروح أبى أفكر فيها. بس كنا عايشين بالجبل هون، رايحين على سوريا على عمامي وعلى جدادي. كان عندنا شجرة، أبوي بيقطف منها دود. أمي هي حكت لي مثلاً إنه من زمان كانوا برضو في حديقة هناك بتاعهم، يعني كانوا يلعبوا فيها ابن عمي وكده. حكت لي كده، يعني مش متذكر أي حاجة ده. بس متذكرة شوي، يعني كان هون بيوت مثل لبنان بس مكسرة بيوت. رسمت علم سوريا، علم سوريا. رسمت بيت ووجين، رسمت طيارة كمان. عن الطيارة كنت عم فكر اني مسافر على سوريا. سوريا تصوير كلية جلكة وخوشة دار عوافة أوريل طافكار جلكة خوشة. وزيب شما سوريا خوشة بغلوك الكبر ويدو مصدرة حيوانات خديد كالفاصل ريش كالجلكة ودش خوشة دري خوشة كنتن شناتية جلك دشورة. أحلى ذكرى عندي لما رحنا أنا وبي بالسيارة ورحنا بنبيع خضرة بس بشتغل بالمحل، يعني ملونة سيارات الكبيرين. ماما وبابا يحكوا لي عن سوريا إنه هي حلوة مليانة بالزهور وريحتها زي الفل مليانة بالورد وكلها خضرة. رسمت شجرة التفاح عشان أطفي منها تيتا وجدو الساكنين بسوريا وعمتي كمان. فكر سوريا إنه هي عروس لابسة فستان أبيض ومكلل بزهور لأنها حلوة.